اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا مريئا سحا غدقا نافعا مجللا غير ضار، تحيي به البلاد وتجعله بلاغا للحاضر والباد. اللهم سقيا رحمة، اللهم سقيا رحمة عاجلا غير آجل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت